بابا انا خلصت امتحانات، مش هتودينا المصيف؟ مصيف تاني وتفضل انت واخوك تتخانقوا وتتفرجوا عليا الدنيا؟ لا لا يا بابا، اصلا عماد مش عاوز يجي. اه يعني انت لوحدك؟ ايوه. لا ده النهارده الخميس، عمك خالد جاي النهارده عشان خاطر في شغل مهم هنخلصه، بعد ما نخلصه هباخدك وروح المصيف. خلاص يا بابا مش هحاول سكت مؤدب لحد ما عم ويكي وتخلص شغل معاه، بس انا عاوز 100 جنيه عشان اشتري لعب للبحر. ماشي يا عم مش هزعلك المره دي، خش خد الفلوس اللي انت عاوزها. ماشي يا بابا شكرا. العفو. خلاص يا استاذ خالد خلصنا في الاسهم دي وان شاء الله بتاعتك. اظن دي مصلحه في الجول ومكسبها مضمون 100%. ان شاء الله 3 مليون هتحولهم بكره على حساب بنك، بس احنا محتاجين حد يجي يمضي الورق. بابا شوف يا بابا انا اشتريت ايه. ماشي يا البنا الف مبروك، بس سيبني دلوقتي عشان قاعد مع ام خالد بنتكلم في شغل مهم. اصل يا بابا انا فصلت في سعرها وجبتها رخيصه 20 جنيه. الف مبروك يا حبيبي لبان ابن الصغير اخر العنقود بقى. اهلا وسهلا يا حبيبي. اهلا يا عم. ولا اسكت. ايه اللي بتسوه ده؟ ايه اللي بتسوه ده يا حاج؟ معلش حقك علينا، ادخل جوه ده والله ما اديك المصري. انت بتزعلي يا بابا؟ ماشي. معلش يا استاذ خالد والله انا اسف لك. معلش ما هو ما ينفعش كده يا حاج برضه، انا كنت همشي والله كنت همشي. لا يا استاذ خالد تمشي ايه ده؟ عيل صغير، عيل صغير وبيلعب عادي. ماشي بقى انا بابا يزعلي قدام راجل غريب؟ ابويا اللي من لحم ودم يزعلي انا قدام راجل غريب؟ ابويا ابويا اللي كلت معاش وملح؟ مش ينفع اسكت، انا لازم اجيب حقي، لازم اجيب حقي. الصفقه دي يا استاذ خالد ب 3 مليون يعني هتنقلنا في حته ثانيه. خلي بالك يا حاج دي اهم صفقه ولازم نخلي بالنا منها كويس. ايوه عندك حق، احنا لازم نخلي بالنا عشان شغله كله ما يقعش. كمل يا حاج، كمل سامعك يا حاج. يا حاج والله العظيم يا حاج في ميه جت عليا، والله العظيم في ميه جت عليا يا حاج. ميه يا استاذ خالد دي اكيد تهيؤات يعني، ميه ايه اللي هيجيب الميه هنا؟ يا حاج انا مش مجنون يا حاج، والله العظيم في ميه اهي اهي. لا لا اهو اهو يا حاج. ازيك يا عم؟ انت جايبني بقى يا حاج اتهزق هنا؟ لا لا والله يا استاذ خالد احنا اسفين، اصبر بس ده عيل صغير. لا خلاص يا حاج الغي البيزنس. يا استاذ خالد استهدى بالله، يعني هنبوظ اهم صفقه بنعملها عشان خاطر عيل صغير؟ اه يا حاج تبوظ عشان ده عيل قل ادب. اه انت الراجل قل ادب. الراجل مش اعمل فيك ايه؟ وديني المصيف. مصيف؟ انا هوديك المصيف، تعالى.